بنتي هدية، انت يا بت. خير يا كبير. فينك يا بت؟ عمال انادي عليك انادي عليك. صلاة العيد هتفوتني يا بت. ماني سمعتك وجيت اهو. عايز التغيير الاوف-واي. حاضر اشوفها لك. حاجة غريبة، مفيش حاجة تفضل في مكانها. الله، ما انت لابسها اهو. انا قصدي الطاقية البيج. انت عندك طاقية اوف وايت يعني انا كداب يا بت؟ انا متأكد اني عندي طاقية بيج. واديك لابسها اهو. حاضر اشوفها لك. انت هتشتغلين يا بت؟ وفين الساعة كمان؟ ما انت لابسها في يدك اهو. عايز الساعة الذهبي ولا هتقولي لي ما عنديش ذهبي؟ لا اسم الله عليك، مضيع فلوسك كلها على الساعات. خد الساعة الذهبي اهي. ايه حيلك هتعمل ايه؟ حد قال لك ان انا هلبس العباية؟ مش انت رايح تصلي؟ يا ولي يا ولي الجو حر. اهي العباية. فين العصاية؟ هاتيه ولا هتقولي لي لابسها دي كمان؟ اسم الله عليك، مش انت كسرتها امبارح وانت بتضرب بيها ابنك لؤي؟ انا يا ولية كسرتها ولا انت اللي ما بقيتش مركزة في حاجتي؟ خلاص البيت بقى كله اهمال وتسيب. فين العصاية بقولك؟ قلت لك اتكسر. انت هتزعجيني. انا ماشي. وده ماله ده على الصبح؟